السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ليلى رحالي. نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم غنقدم لكم دي تارتولات بشكل مختلف وراقي، دي تارتولات بالفواكه الحمراء او لي فروي روج، وبكريمه جد لذيذه ورائعه، وبعجينه او بات صابلي اللي ناجحه 100%. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير، كريم باتيسيير كنحتاجو 500 مليلتر ديال الحليب، 4 ديال صفار البيض، 50 غرام ديال السكر الخشن، 50 غرام ديال الدقيق الابيض، وعندنا هنا 2 ديال لي ساشي ديال سكر فاني. وكنديروا الحليب يسخن فوق النار، وهنايا كناخذوا صفار البيض وكنضيفوا ليه السكر، وكنحركوا الكل بهذه الطريقه هذه. كنضيفوا السكر فاني، وكنضيفوا الدقيق، حتى كنحصلوا على هذا الخليط بهذا الشكل هذا، وكنحتفظوا بهذا الخليط. من بعد ما كيسخن لينا الحليب كنبداو نضيفوه الخليط الاصفر البيض والسكر والدقيق بهذه الطريقه هذه. كنضيفوه بشويه بشويه وكنحركوه. وكنصبوا الخليط ديالنا فواحد الكاسرونه اللي كنعاودو نديروها فوق النار، وكنديروا الكريمه فوق النار هادئه. كنبقاو نحركوا بهذه الطريقه هذه حتى كتبدا تعقد لينا الكريم باتيسيير، وكنحيدوها من فوق النار. وهذه هي الكريمه ديالنا، كتكون بهذا القوام هذا. كنغطيوها وكنخليوها تبرد. وبالنسبه للمقادير ديال لاباط صابلي او لاباط سكري، كنحتاجو 250 غرام ديال الدقيق الابيض، 70 غرام ديال نشا الذره او مايزينا، القليل من الملح، 110 غرام ديال السكر كلاصي او سكر بودره، 125 غرام ديال الزبده تكون بحراره المطبخ، سكر فاني، بيضه زائد صفر بيضه، 35 غرام ديال اللوز بودره. كناخذوا واحد الاناء اللي كنديروا فيه الزبده، وكنضيفوا ليها سكر فاني، وكنضيفوا القليل من الملح، وكنخلطوا بهذه الطريقه هذه. كيف ما كتشوفوا معايا الزبده كتكون بحراره المطبخ، كتكون بهذا الشكل هذا. وكنضيفوا بودره اللوز، وكنضيفوا السكر كلاصي او سكر بودره، وكنخلطوا الكل جيدا بهذه الطريقه هذه. وهنايا كنضيفوا البيض، كنخلطوا جيدا حتى كيندمجوا لينا جميع المكونات.
وهنا كنضيفوا الدقيق من بعد ما كنغربلوه هو نشا الذره او مايزينا. وهنايا من بعد ما ضفت الدقيق ونشا الذره او مايزينا كنخلطوا الكل بهذه الطريقه هذه حتى كنحصلوا على واحد العجينه متماسكه. كنحاولوا ما نخدموش العجينه بزاف. وهذه هي العجينه ديالنا كتكون بهذا القوام هذا، ما كنخدموهاش بزاف. كنغطيوها وكندخلوها الثلاجه ترتاح لمده 30 دقيقه حتى لساعه. وبالنسبه للكريم شونتيي كنحتاجو 250 مليلتر ديال الكريمه السائله او الكريم فريش ليكيد اللي خصو يكون بارد. هاد الكريم شونتيي هو اللي غنضيفوه الكريم باتيسيير باش يكون عندنا كريم دبلومات. وهنايا كنحتاجو 10 غرام ديال الجيلاتين، وضفت الماء على لا جيلاتين وكنخليوه يرتاح لمده 10 دقائق. الماء ضروري ما يكون بارد. وكنصبوا الكريمه السائله في واحد الاناء. هذا الاناء اللي دخلته المجمد مع الكريمه السائله لمده 10 دقائق حتى كيبردوا لينا مزيان. هادشي كيساعدنا اننا نطلعوا الكريم شونتيي دغيا، كيطلع لينا بسرعه. وكنخرجوا الكريم باتيسيير من الثلاجه وكنبداو نضيفوا ليه الكريم شونتيي بهذه الطريقه هذه. بالنسبه لهاد الكريمه او كريم دبلومات كنقدروا نستعملوها بدون جيلاتين في لي طارت العاديين الكلاسيكيين او لي طارتولات صغار، او نزينوا بها الحلويات كتجي رائعه. ونتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم هاد الوصفه. وهنايا غنضيفوا الجيلاتين من بعد ما دوزتو في الميكرووند لمده ديال 10 ثواني. كنضيفوه بهذه الطريقه هذه. وهنايا كناخذ دي سيركل اللي كيكون القطر ديالهم 8 سنتيمتر، كنصب فيهم الكريمه بهذه الطريقه هذه، وكنحيدوا الكريمه الزائده بهذا الشكل هذا وكندخلوهم للمجمد تقريبا لمده 30 دقيقه حتى ل 45 دقيقه. كنخرجوا العجينه من الثلاجه وكناخذوا جوج الاوراق ديال الطبخ باش كيسهل علينا نسرحوا العجين بهذا الشكل هذا. وكناخذوا نفس لو سيركل اللي درت فيه الكريمه وكنبداو في تشكيل لي طارت بهذه الطريقه هذه. وكنغطيوهم ببابي كويسون او ورق الطبخ وكنحطوا فيهم. انايا هنا حطيت فوقهم هاد الطاوه اللي كتكون شويه خفيفه ما كتكونش ثقيله باش ما يتنفخوش ليا ملي يكونوا يطيبوا. كندخلوهم في الفران مسخنينو على 170 درجه لمده 5 دقائق وكنخرجوهم وكندهنوهم هاد الخليط اللي كيكون عباره عن كريمه سائله وصفر بيضاء اللي غيعطيهم واحد اللون ذهبي.
وكيبقاو مقرمشين مده طويله، مده تقريبا 3 ايام، وكنعاودو ندخلوهم مده 5 دقائق على 200 درجه. من بعد ما كتبرد لينا لاباط صابلي كنخرجوا الكريمه ديالنا من المجمد اللي كتكون بهذا الشكل هذا، وكنحطوها فوق لاباط صابلي وكنرشوها بالقليل من بودره البيستاج. يمكن لكم ما ترشوهاش ببودره البيستاج، كيبقى اختياري. وهنايا كنستعمل 3 ديال الانواع ديال الفواكه الحمراء، يمكن لكم تستعملوا اي نوع اخر من الفواكه. وكنبدا نزين في لي طارطولات بهذا الشكل هذا. بالنسبه لطريقه التزيين كيبقى الاختيار لكم، وكيف ما قلت لكم يمكن لكم تزينوهم باي فاكهه اللي عندكم واللي كتعجبكم. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي طارطولات بالفواكه الحمراء. كيجيو لذاذ بزاف وكيجي فيهم واحد الشكل كيف ما كتشوفوا معايا رائع وراقي. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفه تنال اعجابكم وتشاركوها مع الاحباب والاصدقاء، وما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس. وكالعاده غتلقاو المكونات او المقادير بالعربيه والفرنسيه في صندوق الوصف. بسلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.